سينيور خصني يشوفي الله الا، لكن والو ما بغاتش شكون اللي يشوفي لي ولا شي طريقه نشوفي بها. ولا زعما كاين فلوس وكذا، ولكن ما فهمتي عندي مشكل في هاد قضية الشوب. الصراحة عندي نفس المشكل يا سينيور، ما كنعرف كيفاش نشوفي. دابا نتوما الدراري داخلين معايا الكانغ وكذا وكتعرفوني وباقي ما عارفينش كيفاش تشوبيو، لكن ماشي مشكل. انا نقول لكم الدراري واحد الطرق الشوب سهلة جدا، المهم خاصك هما الفلوس. انا نقول لكم الطريقة الاولى، بلاتي بلاتي بلاتي. واش الاخوان معاكم السينيور، فيديو جديد اليوم ان شاء الله الدراري نوريكم الطرق ديال الشحن في فليكس سيتي بطرق جد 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 سهلة. المهم الدراري كنشكركم على التفاعل في الفيديو اللي فات، شكرا لكم بزاف وشكرا لاي واحد دار واحد من هاد التعاليق. المهم بلا ما نطول عليكم بزاف، ما تنساوش ال like commentaire شي abonner. بلا ما نطول عليكم بزاف خليكم مع ال intro. شنو هي سنجور الطريقة الاولى؟ الطريقة الاولى ديال ال shop كما اي لعبه في هاد بلاي ستور ولا اب ستور، اللي هي la carte bancaire. La carte bancaire هي اللي تقدر تشوبي بها في اي لعبه، وهي اسهل طريقه واصعب طريقه. المهم فهمت، هذه هي الطريقة الاولى اللي كلشي كيفهمها، داخل غير ارقام د la carte وكذا صافي وانا تشوب. هذه هي الطريقة الاولى. كاين شي طريقه ثانية اخي سينيور؟ كاينه اخي طنجة. الطريقة الثانية اللي هي ام تي كاش. ام تي كاش هي واحد l'application اللي كتنزل في بلاي ستور و اب ستور، اللي ملي كتنزلها خاص اول حاجة تكون عندك la carte، النمرة ديال الاتصالات كتدخلها، كتكون عندك داخله، كتمشي l'agence ديال الاتصالات اقرب agence، وتكون déjà مسجل في l'application. تقول لهم واحد 50 درهم دخلوها لي في compte ديال ام تي كاش، غتعطيهم النمرة ديالك صافي. تمشي تجبر ام تي كاش وصلات واحد 50 درهم، تدخل نيشان ال game، غتمشي غتطلع لك واحد اللعيبة ديال اتصالات ماروك، غتورك عليها تما ال mot de passe ديال الجيماي وتشوبها لك نيشان. وهادي طريقه سهلة وصعيب، فهمت، على حسب l'agence واش قريبه عليكم ولا لا. هذه هي الطريقة الثانية الاخوان. ما تقوليش كاينه شي طريقه ثالثة؟ هي كاينه الطريقة الثالثة وهي احسن وحده. معاكم الدراري اليا الشوب، اكثر واحد ثقة في العالم ديال ال shop ديال فليكس سيتي، اللي كلشي كيشوبي عنده، هو الوحيد اللي كيشوبي ب recharge ديال انوي. ها هي الليستة ديالو الاخوان ديال ال shop كدا. المهم داكشي عامل لكم بارخص ثمن، وعاوتاني دابا تصيفطوا له فلوس بلاص ما تصيفطوا له ال recharge، recharge كتزيد 5 دراهم، ومثلا 1500 غولدا 15 درهم اذا صيفطتي له فلوس، وب20 درهم اذا بغيتي تصيفطها له ب recharge. هذه هي اسهل طريقه، تعطي له compte ديالك على حسابي ثقة كدا، ما يدي لك والو، ما يقرب لكش شي حاجة، يدخل يشوبي ويخرج. هذا اكثر واحد ثقة، وقولوا له من عند السينيور ويتهلا فيكم مزيان. راهي النمرة ديالو نتاعي تجبروه في description. المهم الاخوان هادو هما الطرق ديال ال shop ديال فليكس سيتي اللي حاليا دابا. نتمناو ان شاء الله يزيدوا ال shop بال ID، تكون واحد التغير الكبير بزاف في هاد فليكس سيتي دارت هادو ديال ال ID. وهذا ما كان الدراري، تجبروا النمرة ديالي بلاتي. ها هي الكانغ اللي كيسول عليها، راه حليناها نهار اثنين وقيله، نهار اثنين. ها هي الكانغ 19 واحد نهار اثنين حليناها. المهم كتعاد دوز، راهي النمرة عندي نتاحت في ال description، ادخل عندي تقول ال level ديالك سميت وعمر ديالك، خاصو يكون من 15 الفوق، وخاصو يكون عندك اما RPG يعني shotgun AK Uzi ولا M4. هادو هما الشروط. وتجبر ال groupe ديالي ديال يوتيوب في ال description ديال اي حاجة جديدة تنزل، وتجبر النمرة ديال الياس شوب حتى هي تجبرها في ال description، دوز عنده تقول له من عند السينيور. هذا ما كان الاخوان، ما تنساوش اش. Like و subscribe و commentaire. Like. Like like like. Like و commentaire الدراري باش يتريكوموندا الفيديو ويطلع الفيديو، وعملوا abonner، ما تخسر والو هاد الاخوان، باش ان شاء الله ندخلوا الشهر هكا دغيا باش نبرعكم. انا هضر بزاف، يلا هذا ما كان، يلا تهلاو.